التلاميذ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن في هذا الفيديو الجديد donc un ballon en caoutchouc à pour volume V égale à 24 litres et pour masse de M égale à 2,6 kg. Donc elle flotte à la surface de l'eau. donc هنايا قبل الحال قال لي تطفو فوق سطح الماء. Donc déterminer la valeur du volume immergé. غنشوفوا هذاك الحجم ديال الكرة اللي تحت الماء من طبيعة الحال اللي كيتغمر في الماء داخل الماء. On déduire la proportion. Donc c'est le pourcentage du ballon qui est sous l'eau en volume. يعني ما هو النسبة المئوية تقريبا أو نسبة الحجم الكرة اللي كاين تحت الماء. Donc, on le maintient immobile sous l'eau. Donc, quelles sont les caractéristiques de la force exercée, direction, sens et intensité. Donc, الوليدات إذا هذا تمرين مهم جدا يعني كتطبيق للدرس. إذا وقفوا الفيديو، نزلوا التمرين، حاولوا باش تنزلوا التمرين وارجعوا معايا للتصحيح. إذا الوليدات نعود إلى التصحيح. دونك عندنا هذا البالون، فوالا لو بالون. دونك أول شيء غنفكر فيه هو ماذا؟ دونك لانفونتير دي فورس أو لو بيلون دي فورس. أشنو هي القوى اللي كتأثر على هاد البالون؟ إذا أول شيء كنفكر فيه اللي كنعرفو مزيان هو بي لو بوا. دائما هو من الجي بيان سور، ها هو كنديرو بطبيعة الحال نحو الأسفل. دونك لو سونس سي فيغ لو با. ثاني شيء غنتكلمو على لا بوسي دارشيميد. لا بوسي دارشيميد الوليدات دائما كتكون في هاد لا بارتي ايميرجي. هاد لا بارتي ايميرجي كنمشي كنحاول باش نلقى واحد البوان، واحد البوا. غندير واحد البوان هكذا تقريبا، هذه هي الوسط ديالو، ونستعمل داكشي اللي كنعرف. دونك فوالا سي فيغ لو هو. بيان سور هذا الا بغيت نرسمها خصني نرسم بطبيعة الحال تكون من الجي. دونك قد بي قد هاد اف ا. فوالا اف ا. دونك من هنا حتى لهنا راه كيساوي تقريبا من هنا حتى لهنا كما نقول. اوكي. دونك فوالا هاد الفليش ديال بي كيساوي ليا الفليش تقريبا ديال اف ا. بوركوا؟ باسكو هاد البالون اون ايكيليبر، يعني راه في توازن متوازنه. دونك لا سوم دي فورس ايغال ا زيرو. دونك هنايا لا سوم فيكتوريال دي فورس ايغال ا زيرو. دونك فيكتور نول بيان سور. دونك ملي كيكون عندنا فيكتور، دونك لا سوم دي فورس de deux forces est nulle, alors que ces deux forces elles ont même intensité. اللي كيهمني هنايا elles ont même intensité، يعني عندهم نفس الفالور. إذن أول شيء ام راه كان بي كتعرفوها، بي سي ام فوا جي. دونك لا ماس، دونك لا ماس ديال البالون اللي كنعرفو. و اف ا راه عندنا في الدرس اول شيء راه خصنا نعرفها. اف ا سي كوا؟ دائما غتحفظها كوم سا، سي غو ديال ليكيد اللي عندنا هنايا، ولا لاغ ولا سميتو هنا لو دو ليكيد فوا لو فوليم ايميرجي. هو هذاك الحجم ديال الكرة اللي مغمور، اللي كاين سولو، سو دو لو يعني كاين تحت الماء، يعني ايميرجي فوا جي اللي كتعرفو. دونك سي لانتونسيتي دو بوزونتور. Donc voilà, donc l'olidate, puisque P égale à FA, alors que M fois G, donc ρ égale à ρ du liquide, donc de l'eau fois le volume immergé fois G. Donc ρ liquide fois volume immergé fois G égale M fois G. Donc c'est d'après FA égale à P. Dans ce cas, on va G et on a même G. Donc voilà le volume émergé égale, donc le c'est M sur ρ liquide. Donc M sur ρ du liquide.
دونك الوليدات غو دو ليكيد راه عندنا كنعرفوها. دونك غديرها باغ اكزومبل ايسي هو 1000 كيلو. دونك 1000 كيلوغرام بار متر كوب، هذه هي الكتلة الحجمية. دونك لا ماس فوليميك دو لو دو. دونك عندنا لا ماس اللي كنعرفوها، لا ماس اللي عطاونا هنايا سي 2.6 كيلوغرام sur 1000 كيلوغرام بار متر كوب. دونك غتمشي ليا الكيلوغرام مع الكيلوغرام غتبقى ليا متر كوب. دونك غنلقاها بالمتر كوب الوليدات، ديك الكالكيلاتريس ديالي ونحسب. دونك جو تروف دونك ممكن نستعمل دونك فوالا 2.6. هاد 1000 اللي كاينه لتحت راه هي 10 على بويسونس 3، طلع ليا الفوق 10 على بويسونس موان 3. دونك بسهوله دونك سي متر كوب. دونك فوالا متر كوب. نقدر نرجعها ل 10 متر كوب سي لا ميم شوز. دونك هادي من طبيعة الحال بترجعها راه هي 2.6 ديسيمتر كوب، و ديسيمتر كوب كتعرفو راه هو الليتر. دونك سي 2.6 لتر الوليدات. فوالا دونك الوليدات لو فوليم ايميرجي دونك سي 2.6 لتر. بطبيعة الحال لو فوليم ديال البالون ايميرجي اللي كاين اللي وصلوا الماء من طبيعة الحال. دابا قال لي اون ديدوير لو بورسونتاج. دونك الوليدات لو فوليم ايميرجي على لو فوليم توتال ديال لو بالون فوا 100. هذه هي البورسونتاج. دونك جو ميتر. دونك عندنا هي 2.6 لتر على هادشي علاش رجعت اللتر اللي عندنا حنا 24. دونك اتر مضروب اتر فوا 100. دونك غنلقى تقريبا جايه لواحد 11%. فوالا بورسونتاج سي سا. دونك سي 11%. دونك في هذا السؤال هذا دونك troisième on le maintient à l'équilibre. donc on maintient donc sous de l'eau يعني غنخليوها تحت في توازن تحت الماء من طبيعة الحال، مغمورة في الماء. اذا مثلا غنطبقوا عليها ايدينا، نبقاو دافعينها بايدينا كوم سا. دونك on peut écrire دونك هاد لو بالون اشنو غيطبق عليها. دونك غتطبق عليها لو بوا. دونك كاين عندنا لو بوا، كاين عندنا ما ننساش راه كاينه حتى اف ا. دونك ها هي اف ا. دونك سي باردون دونك اف ا. وما ننساش الا طبقت عليها باليد ديالي من طبيعه الحال واحد لا فورس. هاد لا فورس فيغ لو با. دونك من الفوق هنايا فيغ لو با. فوالا. دونك في هاد الحاله الوليدات دونك اون لو بالون اون ايكيليبر. دونك هادي واحد لا فورس نسميها اف 1. هي لا فورس اكزercée par la main la par 2 doigts ou 3 doigts. donc c'est une force de haut vers le bas. donc la somme des forces غتكون عندنا FA plus F1 plus P égale à 0. donc غتشوفوا معايا الوليدات هاد la force F1 et F2 pardon F1 et P elle se dirige vers le bas. FA et vers le haut. donc FA راه كتساوي ليا هاد لي دو. donc la somme des donc les intensités. donc l'intensité de FA égale à F1 plus P. donc الوليدات donc هنايا عندنا FA c'est quoi FA. donc هاد FA راه ما كنعرفوهاش من طبيعة الحال هي اللي غنوجدوها. donc pour FA donc le poussée d'Archimède راه كنعرفوها. donc c'est rho de l'eau fois le volume immergé. maintenant c'est le volume total du ballon راه عندنا كنعرفوه fois G. P راه كنعرفها donc c'est la masse fois G. donc F1 c'est quoi F1 c'est la différence. il y a de FA moins P.
دونك اف ا سي بوستي d'Archimède toujours. دونك الوليدات عندنا لو بوا راه كنعرفو. دونك الوليدات ابليكاسيون نيميريك، اذا الوليدات فقط ابليكاسيون نيميريك اللي غندير هنا. دونك اف ا سي غو دو لو فوا في فوا جي. دونك غو دو لو راه هي 1000 كيلوغرام بار متر كوب هي. لو فوليوم سي 24 لتر، غنحولها لمتر كوب. دونك سي 24 فوا 10 على بويسونس موان 3 متر كوب فوا جي. جي هي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. اذا غندير الابليكاسيون نيميريك غتلقى هنا 235.2 نيوتن. بور بي، بي سي لا ماس فوا جي، دونك سي 2.6 كيلوغرام اللي عندنا فوا 9.8 نيوتن بار كيلوغرام ايكال 25 نيوتن، 25.5 نيوتن. Donc voilà, on a FA, c'est la différence. Pardon, F1, donc c'est FA moins P. Donc c'est 235,2 نيوتن moins 25,5 نيوتن. غتعطينا تقريبا c'est 209 presque 7. donc c'est 7 نيوتن. donc الوليدات إذن هذا هو donc l'intensité de force exercée par la main, par exemple la main pour maintenir le ballon donc dans l'eau, donc sous l'eau. donc إلى هنا أعزائي التلاميذ ينتهي هذا الفيديو. دمتم سالمين، ولا تنسونا من الدعاء ومشاركة الفيديوهات لأصدقائكم. دمتم سالمين، السلام عليكم ورحمة الله.